وقف الشريط في وضع ثابت. دلوقتي نقدر نفحص المنظر، مفيش ولا تفصيلة غابت، وكل شيء بيقول وبيعبر من غير كلام ولا صوت. أول ما ضغط الموت في زر في الملكوت بخفة وبجبروت في يوم أخبر. وقف الشريط في وضع ثابت. دلوقتي نقدر نفحص الصورة، انظر تلاقي الراية منشورة متمزعة، لكن مازالت فوق بتصارع الريح المسعورة. انظر في البلاد أجيال ورا أجيال رفعاها باسترسال، ونزيف دمى سيال عالجبهة. وفي عنفوان النضال وقف الشريط في وضع ثابت. خلي المكانجي يرجع المشهد، عايز أشوف نفسي زمان وأنا شاب داخل في رهج الثورة وأنا غضبان ومش عاجبني جن أو إنسان. قال للمكانجي رجوع مفيش، أعيش طول ما فيك أنفاس تعيش. بص شوف ركن الشباب فيه 1000 مليون شاب مش عاجبهم ولا وصي ولا أب. انظر إليهم وانت تتذكر ليه ضربة صابت وضربة خابت، وضربة وقفت بالشريط في وضع ثابت. انظر وشوف على المهل بالراحة، الشمس وسط القبة قداحة، والقدس واقفة والحرم منداس، وصوت الجرس والأذان على قلبها حراس. وادي بطلها هل في الساحة، قلب الحجر في الإيد بيغلي حماس. قال المكانجي بنوم وأنا مكلوم، قال المكانجي والشريط شغال. ملكش تسأل سؤال، انظر وشوف الحق لما انهان. وانظر وشوف الآن بكرة بقى امبارح في حضن زمان، وبعد بكرة فوق همومك فات. مفيش شريط مقبول ولا خوان ولا شريط له ثبات. انشد يا قلبي غنوتك للجمال، وارقص في صدري من اليمين للشمال. ماهوش بعيد تفضل لبكرة سعيد، ده كل يوم فيه 1000 احتمال. عجب عيني رأت مولود على كتف أمه، يصرخ تهنن فيه، يصرخ تضمه، يصرخ تقول يا ابني ما تنطق كلام، ده اللي ما يتكلمش يا كتر همه. وعجب دخل الربيع يضحك لقاني حزين، نده الربيع على اسمي لم قلت مين. حط الربيع أزهاره جنبي وراح، واستعمل الأزهار للميتين. وعجب حزين يا تحت بحر ضياع، حزين أنا زيك وإيه مستطاع. الحزن ما بقالهوش جلال يا جدع، الحزن زي البرد زي الصداع. وعجب قالوا الشقيق بيمص دم شقيق، والناس ما هياش ناس بحق وحقيق. قلبي رميته وجبت غيره حجر، داب الحجر ورجعت قلبي رقيق. وعجب